الحمد لله العلي الخبير بكل قول وفعل صغير وكبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فيا معشر الإخوان، اعلموا أن من آداب المعاشرة الإسلامية تهذيب الأخلاق كي تعيش بانتفاع. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المؤمن فسوق وقتاله كفر. وقال عليه الصلاة والسلام: الكذب ينقص الرزق. وقال أيضا: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا الله. قالوا الله ورسوله أعلم. قال: ذكر أحدكم أخاه بما يكره. وقال أيضا: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وقال أيضا: لا تماري أخاك ولا تنازي ولا تعده موعدا فتخلف. وقال أيضا: أنا وأتقياء أمتي براء من التخلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات